الأملاخ محلافي السلام كلكم مقدم الأملاخ عم بيبنا حصار صلاة أنا ونيشتي مسام كوينا خصلي كما يكنيهم نعم الله كبريهون كم زيلا خلقتكم كريكم كله عزي حقوس እንደገና ድሕሪ 3 ወርሒ መጽ ዘለኹ ኣፕሪል 19 ዚ ነይረ ድሕሪ ኣሶምን የጋይሸ ኩሉ ግዜ ግን በቃ ይናፍቆኩም ናይ ባሓቂ ኣምላኽ ምስክረይ I sense my I mean belongingness ይስማዓና ኣብዚ ክመጽ ከለኹ ኣይፍላትሆም ንኣምላኽ ክብሪ ይኹን እንትጽልይ ላይ ከዓ ይፈልጥ እየ ግን ብዙሕ በረኸታት ከዓ ሓሊፍኒ ማለት ብፍላይ ብጣዕሚ ተሰማዓትኒ ማለት ትማለ ቀዳም ሓሙስ ኣቴ ጃስ ሓሙስ ገዛይ ኣቴ ማለት I was here ግን ቅድሚውን መርዓታት ሓሊፍኒ ኣይነው ተዓዲ መነረ ፈልጥ የብዚ ግን ሳተሰሚዓትኒ ብጣዕሚ እግዚአብሔር ባሪኹኩም ከም ዘሎ فلتيو نأملاخ نمسجنو እግዚአብሔር ندقو بكل ነገር يبارخ ስለዘሎ ስርዓታት ኣምላኽ በጣዕሚ ቅዱስ ኣዚዝ ሕጉስ ኢኻ ኣብ ዘፍጥረት ቅድሚ ውድቀት ኣምላኽ ዝጀመሮ ሎሚ ከዓ ኣብታናቱ ኤክሌሲያ ኣብታናቱ ኣኼባ ኣብታናቱ ቤት ኣብታናይ ናይ ገዛ ርእሱ ከምዚ ዓይነት ስርዓት ቅዱስ ኾነ ስርዓት يجبر سلازلو بزينا أملاخ أزينا خنا مسجنا يجبأنا أنا نايب حكي كل جزء مرعى آخر خلقه تعباي مرعى أتذكرني ويتنا يشكر سس حدا معلتي نخلاتنا نتوم بنسخنا بقدسنا نسأنحو كم مرعى تناتو كم زلع على تزعمقت حجوسو كوسدنا خمسي سلازي إذا قدس نجر أبيتي يجبر سلازلنا أملاخ كبر يخد ما نتم قال كيدان زاتو زلوا እግዚአብሔር አብ ኪዳኖም የጽንዓዮም እግዚአብሔር አብ ኪዳንኩም የጽንዑኹም هم ቅድሚ ሕጂ ተመርዓኹም ተመርዓና እግዚአብሔር አብ ኪዳኑ የጽንዓና ኪዳን ክቡሪ አብ ቅድሚ አምላኽ ቅዱስ ይፍሉይ ንኺዳና እስና ክንሪኦ ኣይግባአናኒ ፍቁራት ሕዋት ኣብዚ ዘመን እዚ ዝኹፉእ ዘመን ኣብዚ ጠዋይ ዘመን ኪዳን ክቡሪ ኖ አብ ኪዳንኩም ምቱ አሜን هذا بايبل كوليج كلنا قدم أم 96 سعداء كيفن شمو زير الساعة نسبيتيك فتحان حركوينة قدمك قتلا لني يبلنا نير yes he made a point مالتيو شوك بزقبر مقدي انتاي مالتيو سبيتي كيموتت كاب سبيتي كفتح ايك لني no matter what مالتي مفتاح زباز أي حسبني مالتي كم نسبيتو زقت الأماني يا به راب زخف زي أيودق الناني نعم الله كبر يخون ما دسيب لنا بكر ميخون بمهلاوي زي بمبال إيش حاجة سيك قال دلي ما خابز لنا يدو تطو كنبل هذا أقدر سخف لي أن بيمنا قدامي ميتوس كلاتنا صحاب قدس زلنا هارد كوبي حسكم مصيلكم نيره الى نيره ده حقيقه المحجب زبوتا توم هارد كوبي زمصاهم بول عوي هارد كوبي حيزلو توم قالت جندح حراي ابز كمبيوتر يون قريبه لخو جن كابزي قدس مصحف زي كننبو قدايت ميتو شدش تخاب 10 حاله سق 10 شدش تزول خف لخنببه اتانا املاخ سب اسكم ساين بوبو نحكي لكم اتانا املاخ سب نفس وكفنا ناتزاربي او نتو راسنا اتانا املاخ سب نسخاغنا كابزي هدممو ددحر صدقي املوخو امنات فقري تعجستي هدأت صعب صبوق الأمنة تجادل
نتات صوع خلا بقدم بزحات مسكرون صبوق مؤمن تأمن كالله يوزل عالم حزة كسع مجلس قويتنا يسوع كريستوس نتتأزاز بزير سحات من قبل كتحلوه أب كلمة نخلو هي وزجبر أملاخن أب كلمة إتي أب أنت أسبيلات أسبوع مؤمن تأمن كريستوس يسوعن إز زكالخو بجزياتو زقلصه اتبوص بينو خاص سلطان زلو نغوس نغستات غويتا تون نسو بين زي موت حدا سبكو خدته زي رعي اخري اون زي كل ابزي قرب برهان زنبر نعو خبرنا يزل علم سلطان يخنو امين سكب عللتا كلاتنا خاب لبنا نزا املاخ زي آمين هاللويا هاللويا كبرنا بكالنا سماي وابنا كنيو قالاتنا إخا نسخا عبي إخا نسخا فولي إخا كن سجدلكا خنملخا خن ودسكا سمكا خن صوعو عدل سلذهب كنا نمسجنا كالنا حجو نفسنا قالكا تسمع دلي الله ننبس وقفنا اختزاربنا اسأل الله خو كترد أني نهزبخا اخترد محس أنا كالخو ولا حدا سبكو خما أخلنا نسخا خيت زارب كاي أيوسا أبكر مي خلنا آمين جابيري باركم أزي زنببنا يا خفلي أزيو سفيح خفليو بزح وانات زوسد كفليو جن أبتلبين السخبر سلزولة كاوخ كافلوكمي زيابير كم زرد أنا توس سنة نجارات زتقمنا حسابات كنرينا إذا زنببنا يا خفلي كقدامي تيميتوس قداميتي ملأخت بأولوس ناب تيميتوس يا إذن سلسة ملأختات نايب أولوس قدامي تيميتوس كلاي تيميتوس تيتوسن أتن نايمود داتا نايب أولوس ملكوتاوي هسوس دول إلى إسوعن حيالو عمتات كوين الله لبي أبزن سلسة مصحف تزيئن بفولي كابز تحازمالتي سلامتايكم وخمس بالكو من البات نتمصحف بدقيق إذا صنعكم كتفلطوا تخليكم أنت زي كوينون إذا حج نكافلوا ما بقسي خننا أيو إلى يحسب نزن سلسة ملأختات ياتم أولس 10 سلسة ملأختات برقص مالتي تيناي إبراهيم أكاتا عيقن 10 سلسة ملأختات كمل أخت روميك سع فيليمون 10 سلسة ملأختات صحيفة قالوا زن سلسة ملأختات كأتا ناي مودعتا ملأختات نايزة هوارياي حجي نزل ملأختات زياتن كتصحف كله أبتعو أنتي التلوت الزمن كم زنبرة تلوت كونتات كم زنبرة كناش توعل نخلينا يقبع الناون أبزن ناي مودعتا سلسة ملأختات أولس بفلا ينتميتوس كتصحف كله تميتوس أبتاب إفسن زنبرت إكليشيا أبا نيرو سلزغا أفتا إكليشيا ويدما أفتا محبر أب حدا أزيو حدا جنيا زخانة كوناتات كم زلا مدرخ كم زلا إذا عمت أو نتمل أختي أنت ده أبا حق أنا زني مود داتا سلسة ملأختات بعمقة بدقيقة ناس عنان بشمن تعزيهم زجرمو جزءات ويدما ملكعات زقربو بزعبا اتحنتي ناي هواريات تمرتي apostolic teaching نعاسي بوحدو بسلس بشمنته عبيتي اعنود زخونه حسابات ابزبوت هذه ابزن سلسته ملختات زياتن
ክንምልከት ንኽእሊና ሕጂ ነተን ነጥብታት እቲኣተን ክጠቕሰን ጥራይ እየ ብዕምቆት ብዝርዝር ክንከደን ኣይንኽእልን ኢና ግን ናብአን ቅድሚ ምኻደይ ኣብዘን ዘንበብናየን ክፍልታት ጳውሎስ ንጢሞቴዎስ 5 ዝኾና ዓበይቲ ትእዛዛት ኣዚዝዎ ኣሎ እታ ቀዳመይቲ ኣታ ናይ ኣምላኽ ሰብ ንስኻ ግና ምስ በለ ካብዚ ህደም ኢልዎ ትእዛዝ እዩ እዚ ሕጂ ነዚኣ ክትሕዝዋ ከተስምሩላ ክነስምረላ ይደሊ ካብዚ ህደም ክብሎ ከሎ ካብ ምንታይ ህደም ዝብሎ ዘሎ ኢልና ክንሓትት ሎሚ ፍቁራት ሕዋተይ መጽሓፍ ቅዱስ ببوزح مجدي شلل أبتبه للو زماننا زلنا مصحف قدس جناه نايزي وانزي نايزي زمانزي لعلزو خونه دمسي اتقاتتاوي سلطاناوي أبقد مخونات زيعاتو بوالا حدا أكال زي مرمر دمس أملاخي دمس أملاخي بزعبا زي حنت تقصد رايك نقرأكم إبراهيم 3 شوعات نداويت عب زمن داويت لومي منفس قدس كنا نببادا إيرما حواي إبراهيم 3 شوعات تنببلي قلت فيلك تبارك هاليلويا من تزي منفس قدس كم زيبل لومي دمصو انت سمعهم رايو ما انت زي منفس قدس كمزي يبل اب زمن داويت يلو جن ازنا ابراهيم صحافي كمزيلو قبل نيرو بتجرامر منفس قدس كمزيلو اب زمن داويت كمزيلو قبل نيرو جن تاي بلالو لومي منفس قدس كمزي يبل لومي إذا بيلكم زلوا مصحف قدس كاتتاوي ناي منفس قدس دمسي إيو آمين سكوت دا يا محاوي ما أنت زي منفس قدس كم زيبل لومي دمسو أنت سمعهم لومي دمسو أنت سمعهم كمتي بندرو بتا معلتي فتنا أبرقة زجبركمو لبهم أيتترلو ربهم أيتترلو أبربعة عشر تخلته قال أملاخ هياون مسلتن ايو ايزبل ايو حجي قال أملاخ يزبل هياويو مسلت ايو ماس حجي نمن نسمعه نزقبله قطتاوي ناي أملاخ دمسيو سلطاناوي ناي أملاخ دمسيو مدري تطابق ابزور يا خازلو كله يسلمت ابزغال زي تطاو ندحريلكا ازغال زي قطتاو دمسي زي نقانا قوحي ايو قال أملاخ هياون مسلتن ايو كوحتا كان زمص كله خنتات دمصدي كل نجر زوحت هياو ايو the word of God is living and powerful يلنا هياو ايو powerful يخا حيلي زتمل حيلي زتخزن يقال أملاخ سلازم مصحف قدس كنجنصل كلنا نامني أملاخ ملكوتاوي حيلي إنا أنتي نقبر زلنا نعتو زلنا امبار نمنتا أنا زي أمسيها كابزي هدم قبل خلصي كامنتا هدم زبلا زلو إلنا نتعود تصحف كينا أنت عزيز إننا يو إتهيا وقال أملاخ هدم كابزي بلنا سلزي هادمنا أب حدا قاخن ودق نخلينا أب حدا قاخن هلو نخلينا نفسنا إزي أب زي بهالحلق لاخ كتعطو تخيل إياه انتاي سلازي قبرنا دمس أملاخ سلازي سمعنا سمعني أبولي كيدان دمس أملاخ نايموتن هيوتن ينيرو ناتهم السمعو زنبر نايمن تاي نيرو نايموتن نايهوتن ينيرو أما راس عينو برمن نتدمس إيه سميعهم التعززو هيوت برخت نيرو مسعيهم زحفسوه زحصدوه نتم إجنرز قبر وزي سمعو أخي
سمعوا I believe strongly believe منفس قدس لمون كم زارب ببقلنا يخون بحبرات كم محبر منفس قدس يزاربي إذا زبلكم زلوا خجن كافت منفس قدس زارب إذا ما حافظ يسي إت منفس قدس زاربو السو أيتكون إيو نزب زي زلوا دمسي نامت بزعبا أول كنا ببقلنا بزعبا زقت منا نجر بمنتين حلف أبزي أي تزحفن إذا بزي تزحف زلقن تني أملاخ زل علماو مخري تني أملاخ زل علماو حسب أنا نسخاتكم كم هزبو أبزخونا أوان أبزخونا الزمن عوتات سعرت خوينا كم تنس زدالي خوينا خدم مال على دو كنبل قالوا دمسو كنسمع لنا نفس ناسي ندمس أملاخ نقال أملاخ التنافق تبهق تسمع كتكون على حلفا زخونا نقر لو مجن it's becoming boring قال أملاخ سنسبات boring يخونم ما أشي زود تبلا بقبعي أين ودنينا خنجمرينا قنا هاللويا اسكحن ساي شوت قبرو هاللويا آمين انتاي لون بعد باولس تبيتوس كابزي انتاي قبر يلو كابزي هدم يلو استوعلوا فقرات حواتي كي هدم نتقدم يتسقمتي كي وسدا أما ددحر صدقي أملخو أمنة فقرة عجز تهدأت صعب كصعب هيكلني قدم كي هدمه تخبر هيكلني كابتي كهاد ملو زلوا نجرات seriously كي هدم كصعب أيتخلني خا نتز صعب كم تزقبا كصعبه أيتخلني خا هذا خيبل كخلتي تبلني خا بقصري كم تاي هدم زلوا تقطعتي immediate context ويد ما تناي قربا عود النريو كاب سسعب فلاي كاب تقشدش تسق 10 تاريخمو كاب greediness كاب سسعب كاوت رايغنا يكونن ابزي تግርኛ كابزي هدم ميلوما صبق الله ማለት ابتي ግሪክ ኮምያ ትብል ابتي እንግሊዝኛ ግን ከም በዓል NIV خالئون እንግሊዝኛ كابزيتات from this all يبلنا امنا تفتي كابزيهم كلهم يبل حجي كومو زبلو كابت عوديهم سلست مهدام نايت ميتيوس كابت قسي معرف حد تقص سلسته يتجمر مجمر ابا حد تقص سلسته هيترو ديداسكال ويدما كالي مهرو الله كالي مهرو لو من خنديناتنا خاب كالي مهرو نهدم اتخالي مهرون اتا مهرون فلالينا انت دا زي فليتنايو اين هدمنينا ابزي اونسكن كونا لنا أدقيقنا أيانيتي أتامهرو أينا إخت خالي مهرو بايزوي بقصر خطري خلاها أبز حدش كده بفلها بإنجليزية ختون بخلهم أتامهرو نتسأليا أتخالي مهرو جنا بزعي سلزي ببولاري زقمته نعم نتابع معرف 4 أفتح تقصى حدا هو teachings of demons هيلله teachings نسأل زي كونسي بتد حراي زمانات جنا قليهم أمنتهم كحدهم نمنافستي سحتت نمهرو عجان أنت كم صعبوا تمنفس بدو ده نمهرو تبزلا ببزح قصرية نمهرو تات عجان أنتي بفلا يزي بمنسر أتات مرتي أتات عيت تمرتن دابل ببزح ملك عنا أتات مرتب زي باولس يجلس أي سازي معرف حد تقص سلسته كابتا مهرو شديشتا سلستون اتا مهرو وتقيسوا الله حجي اتا مهرو الله وبهريات كالي بهريات الله معرف حد دي حاجه نسيل كاصني خير محو قدماي تيميتوس 4 فقد حدا هاي معرف حدا كذا نبل لايخه فقد خندي كاب سلسته جميركا مستا مهرو زخيد راي واحد مستا مهرو كغيد كله قليهم كالي مهرو كمهرو ويس نابصن صوايات موداتا نابزي راي حجي عفت خالي مهرو انت يالله صوايات نابصو صوايات مذهب ديستراكت خون اوت اوف تراك تخون كابتا ملكت نتا ملكت املاخ كاباسي وصايات تخون ناب كتعتعاتو ناب كركر تعاتو ام عرف شدش ببزح ما قد يزقل صحين وي قدماي كافتا مهرو دحري قصيل ما ناب صوايات اسكد جما اير محاوي ناب صواياتن
ناب تصوياتن مودعتا ناب زي بلو قصر ولدتات مودعتا ناب زي بلو قصر ولدتاتن أبز خرسنا حواته بوزو حلو قصر ولدتات كم زيدو قلبك أزتمت أزنو حق لزخونه ناي حق اندحرنا بحق اندحرنا وانجيلكو انكو ايو هذا بيرسوني كريستوسي آمين وانجيل كريستوسي praise God كل نجر كابتي زل على النت نعم مدري زمسح كل نجر تقلل كرايست كريستوسي حد كريستوس اندحر غيب كاسي اتخالي كله انتايز قبركاي ديستراكت قبركاي كم مسمر زوجاكاي صوت حيل خاز بلعي نحن كاز مقاقلي نحن كاز النخسي زدكمي قال يبز معرف 4 زرعنا مهرا عقان انتيلو وريدي لابط الثلاثه معرف 4 موسبو يخلكلو ريهم افت خالي مهرا بزح نجر موسبو يخلكلو እንደገና ነተፈጥረት አምላኽ ድማ ንዑኡ ሰብ አመስጊኑ ኸይበልዖ ይኽልክሉ ኣብጥስ 7:4 ድማ ቅለትን ዕላላንስትን ግና ነገር ቅለትን ዕላላንስትን ካባኻር ሑቅ አዋ እዚውን ራእይዎ እዚውን ምስኡስ ድመር ካብቲ ካብዚ ህደም ክብሎ ኸለሲ እዚ ኩሉ የጠቃልል ማለት እዩ ኣምዕራፍ 6 መጽእ ኸይር መሓወል እሺ 6:3 إياه هو حدو كو خالي مهرو أنت مهارة خالي مهرو أنت مهارة حجي أخابل على المجمرة خاب تقص حاجة أتوما بتحتي أرعود زلو خلاتهم باردكا سمع أملاخ أتمهرو من أنت كي تعرفسي نتوم قويتهم كبرت زبلة كم زقبهم يقطرهم أتوما أمنتي قويتت زلوهم دما حواتهم بمخانهم عين عقوم أتوم بتطبق عيوهم زتقعو زلو أمنتي فقراتن بمخانهم بادعة أبزيهم يجزؤهم إذا نجر مهارن معدن رأي حجي إذا نجر مهارن معدن نامهارن نتخالي مهرود ما لممدنا كايد عندك العيمس يتهاوريا كم معرف حادث السلسلة بفلا يجميرو مالتي حجي تخالي مهرو ديستراك كم زقبركا ويد ما 5 مر كم تزبل كم زقبركا بحدا شدش تعالو زنبيلهم يبلي زنبلي مالتي سنيل كات سمعن حدا خوينكا ديسكاس تقبرولو حدا خوينكا زنبلي حجي اتزنبيلهم زبل نتملكت نتعبي ملكت مسحات زبلكا ترجم هاللو تمزنبال to deviate from the truth يبل نجنا تميس the mark نتملكت مسحات انت اي تملكت انت اي تروز زبلا زلا زبل حسب ابز مصحف زي بصفي حز هواريا بدقيق تزاري بلو الله امبار ارم خمزن بابا ازي انتايلو ازي نجر زي مهار مخر ديلو افت محرنيا النزي نجرج استمر مكر مسبله قصلا حج تغسل السر ايوه شديش سوري ماشي حدو قال مهرو انت مهاره بتطوعي قال غويتانا يسوع كريستوس بتعاملو زلو مهرو انت زي تتحزه كالي مهرو انت مهاره مسبله بتطوعي قال غويتانا يسوع طوعي زبلو الله زهواريا طوعي اندحر يبلالو حموم كالو تطوعي تمرتي يطعكا منفساو طعنا يبكا تحموم تمرت دما منفساو حمامي يبكا بزح اماني اي فلت انبر حمومي spiritually زابير يردعنا امين رئيسنا بعلنا خنفتش ها ناي بحق يزب لكم زلخو كم زي انت عايز بحال زي كونسي افت مجمريا محلتاتنا بغويتا خنمص خلنا كمين يرفقرنا كمين مصنيرنا نبغويتا كمين نافقاتنا يرنا مسحوات كنراقب كلنا بخمي نافقوت بخمي منفس نمصنيرنا ما يحممنا عندنا حميمنا لنا فقرات زيابير كتعنا نبت صوريا حواريا وتمرت من لسالنا ناو خن من لسالنا او يزل فوسنا او يزل متعينا ولا تنبيت مسيو ايلوطنا ولا زخونه مس ايلوطنا قالو يزلوطنا ناي حق نبياتون ناب قالو امزمل سخا ناي حق ملختنياتات نابت سرت مسرت يمزمل سخا نابت سرت مسرت نابو ناب قالو ناب دمص خنملس علنا بزعما متعايكن زارب صنيحنا ابزي اذا هواريا كم زبلكم
بزعبة تعيت تمرتي لتزاري بالله خاب تقصي معرف حدا تقصي عسر تجميرو سكن بباير محاوي I think لما عالتي حافش أو نقرت رأي تزاري لبنا زلنا أحزل عقل نابز مال اختزي زمال سنة إلى خيد علني read it قدماي تيموثاوس هو هذا عسرتش يا ميري باركة امين يان يدا نمنازر نقبر صدوم نزقبرو نشيء تسب نحسوتي بحسود نزمحلو حد خالقون مستطعي تمرتي زتصارر انتلو نعطاتهم ايه حرة نتطعي تمرتي تتصارر تلا نعطاتهم ايه ابلالو كوتشيس كاب فقدي اوكي تقري ساعات كده كاب لعل خنجمر لنا مالتي هو لحن كنملا ساينا انتي مسلكم مجمرتا أبزم الأختزي تندروالاوي ملكوتاوي شمنت نتبتات كنقركم حجي تهوارياوي تمرتي حانتيا أوكي تاني هواريا تمرت حانتيا تاتعيت تمرت حانتيا تاتسريت تمرت حانتيا إذا تمرت زيا قرب من الدحر تكمل ساكم أوانجيلات قويتانا يسكرسوس يا تجمر أبي وهان شو عشر شدشت قويتا يسكرسوس تمرتيسي إلو حانتيا نصيليا تمرتيسي جن إلوا جنتاي كايلو زجر مجد نايتزل أخني أبوي أمبرناتي أيكونتن إلو راي قويتا يسوع كريستوس زمسل نايتا تمرتي وناني وانا أمنش أو خمسة يكونت أمينو رايو أب زمن زي زلوت أجم سبعة زمن أو تمرت تات الله نتتمرتهم يموتلو نتتمرتهم دما سجع موت يسعبوا يقارصلو ناي حزب أملاخ مقررات من مقال they don't care تمرتوميو أمن شوت ناي تمر قويتا يسوع كريستوس تمرتاي سنايت زلا أخني أبوي يا إلو حجنا ذات مرتزعة كجلس أخلو بتقص عسل شوعته فقادو سمعوها كجبر زدل انتلو تمرتاي كاب أملاخ تزي كوين انت خوين كفلتي خلي تاي مالتيو ناي تاونكو ناي قويتا ناي يسوع كريستوس تمرتي تحزتو فقاد فأب سماي زلا أبو إياه ده حلا بتصع عسر شمنته خاب رؤسه زارب كبرت رؤسه يدلل مدر خرستنا بخاب رؤسهم زاربو تمليئة قويت يسوس كاب رؤسه أي تزاربا كبرت رؤسه خدل أي مثلا فقاد أبو خجبري مسيو بالعي فقاد الآخر خجبر عي أول نقويت يسوع كريستوس بلعو فقاد الآخر مقبر عي أول دليته يلو أبي يوحنس زي أبي يوحنس 4 نالنا أبي يوحنس 5 دليته خي كل نجار كاب دليتي جمراي كون دليته نايقوي تايس كورسس دليت فقاد أبوي أبشدي 30 شومنت فقادي كجبر زي كونه فقاد الآخر نخجبر يخاب سماينا مدري وريد زل خيلو شوعتها 5 والقوم تمرتي له أنا تفقد أبو شومنت 20 ساعة أنا كل ساعة جب نعوب هزبلو يقبر سلازخونكو كلاتكم تحدقون يخم السجنة أي حدقن سلمتا يابونو قويتا زي حدقو معناته كل ساعة نعوب هزبلو فقادو يقبر سلازخون هواريات نقويتا يسوس سميع أمو زخلو قبل كالله سميع أمو شو عماتيوس 20 شومنتن أب سماينا مدرن كل سلطان توهيبن الله سلازي كيدو نابي ناب كل ما هذا بس ما بون ودن منفس قدس ندات مقوم يلوم زعززكم كله كحلو إنما هاركم رايوا زعززكم كله كحلو كأززكم زلنا أيقونة تنتبل تاجرام الرأيوات سواسو زعززكم already عزيز ومنيرو أبتو 4 وانجيلات مهيرو زلوا إذن أيقوي تايس كورسس تأزازيو سلازخات زعززكم كله كحلو إنما هاركم قال أيقونن كله teaching to obey everything I have commanded you يلوم teaching to obey كتمهر كلها سبات نخزوزي إخاتمهر سمع اللهم ده كن مهار كلنا مصحف قدس كن مهار كلنا نحنت على ما عينا نمهار كن إزاز نتستات بقى زياي قبلان قلمتات كنوص على زي كونس كن إزاز توم دك منجستي يعززو تراي ايوم عالم زلو سباتيو املاخ مرج ازهبهم
أملاخ ندقو قنا يزز ودخ نسو بتتسقي سقيات مئزاز تماهرة يزب لنا الزوزي تمرحينات حلقة سلطان عير قابل علماني زجزة قابل علي أتهم دك زي مئزاز نحنا قنا دك مئزاز كن كونينا نتؤزز ود تراخيمنا نتؤزز ود نابانا آتي أولس أب كل ما هزاب سأجان أي من أب كل ما هزاب مئزاز إمنت كنتكل سأجان هواريان نتنتقبلنا أنت أي كنتكل مئزاز إمنت وصيتاسي مئزاز خونت إمنت بقى ناي سانتيم كل التجت ناي بحكي إمنت بتي ودع ملاخ زعامنا السب وصيتو الزز بأوبيدنسي زقلت بمئزاز يزفلت مئزاز هيوتيو نابروي أشواي باولس أنا يكون كن زنبر زلخو كريستوسيو عباي زنبر زلو كريستوس تقبل سمالت كريستوس عبانا ينبر كريستوس absolutely نبوء الزوز إيو ناتو هيوت كمن دقانا عبانا duplicate نخقبرو نخبازحو إيو أم نبسو كفنا كريستوس آتيو امبار هواريات نزو قويتازي فصم إزازو مسرعيو انتاي لهم زاززكم كله حلونا مهاركم لك مزامر تقبروا مسبرمس سادن اللي أبقبروا هواريات كلته 4 كلتن بتمرتي هواريات تم هواريات أبقى رأي 10 تخلتن يرم تا تمرت قنص إليها أواس يوم مادم أواس يوم دي مقوي ماما تخاتي عم تخارا خيرم نو بيترس أنا بقى 75% ناتي كخونا لو قال تباهي مننا كتعلا نخلهم معريا نايماني أتا تمرتي تاوغويتا يسوع كريستوس ول منج خمسة يكون تأمنة تمرتي سنايت لأقنا أبوي أزبله تناي أبو تمرتي ود حزوا مسيو تناي ود تمرت ما نايتم هواريات أنكو تمرت خوين حجي إذا تمرت زيها أبلكم الله أبتملو حدش كيدان إتا ستانداريا إتا مسفريا it is the measurement the parameter the standard of all the saints in the New Testament أب حدش كيدان نايز نبور أمنتي مسفر نيروم إتا تمرت هواريات زمس تنبيت يخون زخون لممد يخون استراكشر نايتها إكليش أملاخ مريحنا كله يخون بمنتا يزعير بمنتا يسفر بتحنتي تمرتي هواريات حجب أولس فقرات حواتي نزحنت تجرم ناي هواريات تمرتي أبزن سلسة ملقطات كجلس آخله شمنته فوليات حسابات أقميت له نعان مقلات تقدميتي تابع أمنة تتفس من محدار أملاخ يبلا أم معرف حدا تقصى 4 سكبت تقرنيا عن ببا أبت حساب حدش ترقم زلوا مصحف قدس الله نادي نقول سب باي تشانس أتأمي حديقة مسيح قدامي تميتوس معرف حدا تقصى 4 إرمحوي كاب سلسة دقمة عن بيبكا ينديخا ريديت إتانا مكانيا كخيد كله قليهم كله مهرو كي مهرو ويسناب صوات موداتا ناب زي بلو قصري ولدتات كيدهبو كتأزز إزي أبكند إتي بمجامنة أملاخ أمون أبكندي إتي بمجامنة أملاخ تبزلات ري والله خمرو أول أبزعل نايك أدم ترجم قرب تايز بهالكوينة أبوزح ترجمات إنجليزية خطري والله خم اللهكم حجابته إنجليزية عم تحدش ترجم تحيش أتب إمنة زخون مدب أملاخ إلو ما لو عم تحدش ترجم مدب أملاخ بمنتهي زخون مدب أملاخ إتقال بجريخ أويكونوميا ياتبل أويكونوميا حجي إذا أويكونوميا زبل قال بخلت قالات زقوم إبايزوي أنستاي يا أنستاي إذن زنقركم قالات بمول أن زقرمكم مبزحتو جزيت بتبعتاي صوتا إيو أبز تقرينيا تقميت زلو جن أنستاوي سميو أبتناي جريك الريو خلنا سلزي بغمو أتاب إمنت اتفس من محدار أملاخ تاناي هواريات تمرتي تقدماي ملك عوي جزعة تأسبك ناتا أنت أيو أبتاب إمنت اتفس من محدار أملاخ إيا التتوكر زي حزولي the administration of God which is by faith مالتي
حجي እግዚአብሔር ቅድመ መስራት ዓለም ዝራዓዮ ዝሓንጸጾ ዝመደቦ ምድብ ሕንጽጽ ምምሕዳራዊ መደብ ኣለዎ ራእይ ኣለዎ ምምሕዳራዊ መደብ ስበሉ ኣምላኽ ሲቆይሉ ሪኹም ኣለኹም ሕጂ ሓደ ሃብታም ሰብኣይ ብዙሕ እዋም ተዝቆርጽ እዚ መብረሲ ተፈጥሮ ይምበልና ኣይኮነን ግን እቲ ሰብኣይ በዓል ራእይ እንድሕር ዳ ኮይኑ ግን ኣብ ሓንቲ ድኻ ዝኾነት ከተማ ኸይዱ ዓቢ ፋብሪካ ክሰርሓሎም እዚ ሰብዚ በዓል ራእይ እቲ እዋም ንኾንተ ይኮነ ዝቆርጾ ዘሎ ዕላማ ኣለዎ ራእይ ኣለዎ ማለት ኣይኮነን እግዚአብሔር ኣምላኽ ከዓ በዓል ራእይ ኣምላኽ እዩ በዓል ምኽሪ ኣምላኽ ናይ ኣምላኽ ራእይ ካብቲ ዘለኣለማዊ ምኽሩ እዩ ዝመጽእ ኣሜን ከምቲ ብኡ ዝመደቦ ናይ ዘለኣለም ምኽሩ ይብለና ኤፌሶን 3:11 ናይ ዘለኣለም ምኽሩ ኣብ ካልእ ትርጉማት the purpose of the ages ይብሎ ናይ ዘመናት ምኽሪ ይብሎ እግዚአብሔር ናይ ዘመናት ምኽሪ ኣለዎ ዘመናት ይሓልፍ ዘመናት ይመጽእ ዘመናት ዘይልውጦ ኣብ ዘመናት ኩሉ ጸኒዑ ዝነብር ምኽሪ ኣለዎ አሜን ናይ እግዚአብሔር ምኽሪ ድማ ንዘለዓለም ጸኒዑ እዩ ዝነብር ኣብ ልብ ሰብ ብዙሕ ዓቐን ኣሎ ናይ ኣምላኽ ምኽሪ ግና ፕሪቬይል ይገብር ይብለና ምሳሌ ናይ ኣምላኽ ምኽሪ እንታይ ይገብር ሰዓሪ እዩ ምኽሩ ንኤከለሻይ ኣብ ዝኸው ሕዚ ካንጻያ ምስ በለ ደገይታት ሲኦል ፕሪቬይል ኣይገብርዋን እዮም ይዝም ኣይሕይልዋን እዮም ኣይስዕርዋን እዮም ኦቨርካም ኣይገብርዋን እዮም ኣምላኽ ምኽሪ ኣለዎ ታይከለሻ ኣምላኽ ብቐጥታ ምትእሳራ ምስቲ ዘለዓለማዊ ምኽሪ ኣምላኽ እዩ እዚ ናይ ኣምላኽ ራእይ እዩ ብዘይ ፍልጠት ብምዝራቡ ንመኽረይ ዘጸልምቶ መኒ ንዓት ዓጢካ መለስ ኢልዎን እየ كل خم تخلنا تزمد بكاي زخل كلك خمزيله فل بار أملاخ مخر اللو كابت مخر أملاخ زوج أي بارتناي أملاخ رأي alright بار أزي بأمنة زفز من محدار أملاخ administration of God which is by faith أبي يزخون أو ورحي أيقونن أب جوبيتر أيقونن أم مارس أيقونن أو ورحب صحاي أيقونن أفتاتمت عالم أيقونن practically أفتاناتو أبككتمو الناس أو عزكبا ناتو إكليسيا The administration of God is in the household of God 13 تابيت أملاخ تبل بتعود عند حريقهم بيت زبل نزهن صاون يملكت يفتخالي صحفات كر خلنا بعل قبر هواريات أبكالين قندما household سدرابيت كأي ملكتي حج مستعودي قدمايت ميتوس كلايت ميتوس تيتوس كريه خلنا سدرابيت زبل إيو مستعود زخيت نسدرنا أمان نتفت قربات أصل نسدرابيت وتصبو غير تايز قبر يبل ها زم حاضر هاوس هولد يزبله هاوس هولد مبار اتام محدار عملخ من تايا كمان مولس لي أفتا بيت عملخ مالت أفتا إكليشيا هياو عملخ إذا مالت اتا ناي حقي انتا يبلا مسرة عند مسرة بزين سازي بمولو أورائي أنا إملاخ إكليشيا خمسة حينت عبي رأي علو أبعا نسا مسرة نايتي حقي أملاخ إيا عندنا دم عندي عند مالت ناب عالم كتأوجنا تحق أملاخ كي تبرزه كي تحواوسه دايلوتد كي كونه كي تلوته كي توسخه كي تقنصه كم زلوا نتحق أملاخ تحت قبره كتوصه كتأوجه كتقلصه no matter what against all the orders مالتي بجزئين بزي جزئين كم زي حين ترى الله أملاخ نتأكلش أملاخ نحين نعقل نحن هنا تأكلنا نأملاخ أكلش أملاخ أبي حساب يزلوا أبيتو مبارت أنا هواريات تمرتسي تقدمي علامة من محدراوي تمرتيها بزعبا أتام محدار أملاخ أفتا بيت أملاخ أتوكيرا تريا تعيا من محدار أملاخ أبي أفتا بيت أملاخ أبزي نبروز لنا هاجر يونايتد كينغدم من محدار اللوم إتم محدارهم جنود مدراوي من محداريو حلافي من محداريو
ብዙሕ ነገራት ሰብኣዊ ዝኾነ ነገር ዝኣትዎ መምሕዳር እዩ ኣብዚ ዘመን ረኣይዎ ኣብዚ ካብ ንመፅእ ጥራይ ክንደይ ዘይፍቁድ ዝነበረ ተፈቂደሎ ኣበይ ኣብቲ መምሕዳር ሰብ ኣብቲ መንግስቲ ሰብ ኣብታ ቤት ኣምላኽ ግና መምሕዳር ኣምላኽ ጥራይ እዩ ፍቁድ ቃል መንግስቲ ኣምላኽ ጥራይ እዩ ፍቁድ እምበር ተቀዳማይ መልክዕ ናይታ መንግስቲ ኣምላኽ መምሕዳር ኣምላኽ ዝብል ኣይምነት ትምህርቲ ሃዋርያት መምሕዳር ኣምላኽ እዚ መምሕዳር ኣምላኽ ዝብል ባይዘወይ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ይጠቂስዎ ኣብ ሉቃስ 16:2 ለና 16:3 16:4 ኣብኡ ማናጅመንት እዩ ዝብሎ ማለት ኣብቲ ናይ ስትሮንግስ ኣብ ናስብ ከይድኩም ናስብ ኒው ኣሜሪካን ስታንዳርድ ባይብል እንድሕር ዳ ኣንቢብኩም ኣብቲ ናይ ግሪክ ኮንኮርዳንስ ዘለዎ ክትርጉሞ ከለው ምስ ዓውዲ ማለት እንዳኸዱ ስለተርጎምዎ እዘን ሰለስተ ጥቅስታት ሉቃስ 16:2 16:3 16:4 ማናጅመንት ኢሎም ተርጉሞም ኣለው ኣብ ቀዳማይ ቆሮንጦስ 9:17 ቆሎሲ 1:25 ካተ ተጠቂሳላ ኣብኡ ሚሽን ወይ ድማ ስቱዋርድሺፕ መጋብነት ኢሎም ተርጉሞም ኣለው ኣብ ኤፌሶን 1:10 ኤፌሶን 3:2 ኤፌሶን 3:9 ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 1:4 ድማ መምሕዳር ኣምላኽ እታ ብእምነት ትኸውን ወይ ድማ ብእምነት ትፍጸም መምሕዳር ኣምላኽ ስለዚ ሒዝናያ ዘለና ዓውዲ ብዛዕባ እታ መምሕዳር ኣምላኽ እምበር ጳውሎስ ስለምንታይ ብዛዕባ መምሕዳር ኣምላኽ ተገዲሱ ዝዛረብ ዘሎ ተድሕረ ባይታ እንድሕር ርኢናዮ ጳውሎስ ከም ዝበልኩኹም እዚአን ሰለስተ መልእኽታት ናይ መወዳእታ መልእኽታት እዮም ስለዚ ኣብቲ ዘመኑ ነተን ኤክሌስያታት ኣምላኽ ዓብይ ነውፂ ዓብይ ሕንፊሽፊሽ ዝፈጥር ካሊእ ምህሮ ይከኣቱ ስለጀመረ ባይዘወይ ካብቶም ናይ ሓድሽ ኪዳን ጸሓፍቲ ጳውሎስ ጥራይ ካሊእ ምህሮ ኢሉ ዘሎ ካሊእ ወንጌል ኢሉ ኣሎ ካሊእ ኢየሱስ ኢሉ ኣሎ ካሊእ መንፈስ ኢሉ ኣሎ ካልኣይ ቆሮንጦስ 11:4 ኣብዘን ናይ መወዳእታ ደወላዊ መልእኽታቱ ድማ እንታይ ኢሉ ካሊእ ምህሮ ኢሉ ሕጂ ምዚ ካሊእ ምህሮ ብምትእሳር እዩ 8 ግዜ ኣብዘን ሰለስተ መልእኽታት እቲ ጥዑይ ትምህርቲ ወይ ድማ ታጥዒቲ ትምህርቲ ኢሉ ተዛሪቡ ታዓንተ ወያን ብባ ዝበልኩ ኻኤር ማሓው ታጥዒቲ ትምህርቲ ኢሉ ተዛሪቡ ሕጂ ነታ ጥዒቲ ትምህርቲ ብመንፅር እቲ ካሊእ ምህሮ ልምሙድን እዩ ተዛሪቡ ነታ ጥዒቲ ትምህርቲ ክንፈልጣ ይግባአና ታጥዒቲ ትምህርቲ እታ ናይ ሃዋርያት ትምህርቲ እያ ታጥዒቲ ትምህርቲ እንኮ እያ ኣይትልውጠን እያ ዘመናት ኣይልውጣን እዩ እንዳተመሓላለፈት እያ ትኸይድ ጳውሎስ ኣብ ካልኣይ ጢሞቴዎስ 2:2 እንታይ ኢሉ እቲ ኣብ ቅድሚ ብዙሓት ምስክር ካባይ ዝሰማዕካ ኢኻ ክምህሩ ንዝኽእሉ ካልኦት ሰብ ሕድሪ እንታይ ይግበር ኢሉ ኣቦ ትመሓላለፍ እያ እንዳተመሓላለፈት እያ ትኸይድ ኣይትልወጥን እያ እቲ ካሊእ ምህሮ ግን ብዓይነቱ ብዙሕ እዩ ትምህርቲ ንፋስ ኢልዎ ጳውሎስ ኣብ ቀዳማይ ኤፌሶን 4:14 ትምህርቲ ንፋስ winds of teaching ይብሎ every winds of teaching ይብሎ every ክብል ከሎ ኣዝዩ ብዙሕ እዩ ቁፅሪ የብሉ ኣብ ዕብራውያን 13:9 strange teachings ይብል ማለት ጋሻ ዝኾነ ምህሮ እዩ ዝብል ኣብ ትግሪ ምህሮታት እዩ ዝብል ታ ምህሮ ግን ሓንቲ እያ ኣነ ንስኻትኩምን ነታ ምህሮ ክንፈልጣ باخن عتق باخن برتع باخن النقاقح باخن صنعنا تسوينا مبار باولوس انتبيتوس اموداتا كابزي هدم كبلو خلو كابت خالق مهروتاتن مسوز مسئل ممداد قلت حلال نستي سنفنا تفلالي نجر كابو انتاي قبر يبلو له هدم يبلو له كالي اتانا يهوريات تمرتي اتا حقي ذا تروز تبايلا خاطه جليس الله ابزن ملختات زياتن كم زبلكم اب عين عيب بفلاي كتنبو بخلكم اب ناس بزي نيو امريكان ستاندرد بايبل زبلكم بفلاي كتنبو بخلكم حق تبل نامت مبقسيت اوص الله يرمحوي قدامي تيموثاوس 4 تختوص عليها بزحات قصات كبكم يمز حساب زي قدامي تيموثاوس 4:3 4:3 6:5 خلاي تيموثاوس 10:8 قطر 25 3:7 4 تيتوس 1 تيتوس 1:14 فاست راي جني قد حسل زله يمن حوي كابو خفيلكم تمهروا اي مصحفو لك حنت طراي كنم نبينا
قدامي تميتوس كل تربعته تايتبل إزي أبكرميت كل سب كدحن فلتت حقون كم راي سمعوا أنا نسخاتكم زبز حبز خرستنا دحينة بقى تودي قال يوم بقى تمرق بقى أيتن كفن بقى أنا منفسي بقى منفسي دما أيتن كفن تحشي بقى تفسيمه زو سخني اللي زقنا شاو بقى ودي ماي جودنس سمعوا فقرات حواتي لا أخبرت زهواري أتايب لا ريخمو دقملي إزي أبكرميت كل سب كدحن أبكرمي سمعوا أبكرمي كل سب كدحنن ها نافلتت حقون راي مجمر يعني عملخ دليت ناي عملخ حساب ناي عملخ بهاجي كل سب تايك قبر كدحن اسكبلو صنحتنا كل سب تايك قبر مسدحانه دما توم زدحانو كلهم نامن تايكم مصو نافلتت اتحقي اعتبل حزواجا نافلتت انت اعتبل حقون نو اتحقي حزن سمعني ابتي زبلكم حقي اعتبل لا نافلتت حقون اي نو اكن افتي انجليزيኛ زبلكم ابتي غريخ انت اعتبل نافلتت اتحقي اسكبل لي نافلتت اتحقي سمعوا كابزي كجمرني اتا مهرو اسكبلو اتا مهرو تاناي حواريات مهرو انت انكو ስለዝኾነት እንታይ ልና ንጽውዓ ዴፊኒት አርቲክል እንጥቀም አም ሶሪ ትግርኛ ይሐጽረናል እንታይ ያخبሎ ፍሉጥ ንዝኾነ ነገር ዕዩር ንዝኾነ ነገር አምላኽ ሰፊሩ አይውስሆ አይንከ ንዝበሎ ነገር እታ ዝብል ቃሪና ንጥቀም ወይ ድማ እቲ ንብል ማለት ሰሚዕኹም ንደሎ ኣብቲ ሰዋሱ እቲ ዝብል እታ ምህሮ ኢና ንብል እታ ምህሮ እንድሕሪልና አንጻር እቶም ካልኦት ምህሮታ ታምህሮሲ አይትልወጥንያ ወይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሒዝዋ መጽዩ አውጅዋ እንደቀ መዛሙርቱ ሂብዎም ከም ክብርቲ ገንዘብ ሕድሪ نود ما أنا كسع مودة عالم أبزا مهرزيا كسع صنعهم أول نزا تمرت زيا دايلوت كسع زي قبركم ما كسع زي حواوسكم ما كسع زي توخم ما أوان نو أنا كسع مودة عالم مساعدكم كخون يعيلون بتي أب سماينا مدرن دلله كله سلطانه مالتي تامهرو أنكو يعيلنا حكي حجنا يتامهرو خالي أسبكت خالي ملكع خا انتايلنا قداماي اتا بامنه تفصم من محدار املاخينا زي administration of God املاخ ابزقص مدر عب تحت سمايسي حنت عينت من محدار ايازلاتو اب زمن بعل باولس اب كتما افسن زنبر من محدار املاخ كالي عينت اب زمننا اب كتما برني مهام زلو من محدار املاخ كالي عينت زبحال يلن من محدار املاخ انتاي تردياتنا هذا حجي نزي أخاب أولس كم بسال ساي بمتى جالس والله بحقي بتحقق تبي سلز تحقق أنت تحقق سي definite art تحقق ويدما the truth ياتبل أفتي NIV قلت في الكاتب صار لي بول حوي زهونا سب fast تقدمكمني كمان This is the good and the pleasure God our Savior, who want all men to be safe and come to a knowledge of the truth. Yes, to a knowledge of the truth. The truth. The truth. Yeah, this is good and pleases God our Savior, who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth. The truth. لك بزي ملكع أمنتي تتقيس الله مثلكم أبزن سلسة من الأخطاء أولس إلىكم أبقى دام يتميتوس كل تربعة النامش أب سلسة عسر تحمش تخالله أنا أكل شيء هيو تازملنا تابية أملاخ تأكل شيء هيو أملاخ مسبلة نساسي نايتا حكي اتحكي أتبل نايتا حكي نايتا أنكو حكي ناتا مسرة ناتا أنت عندي اتحكي أتبل أبزي عندنا أبربعة السلسة دما اتحق يعتبل أبزيون اتحق definite article أب شدش تحمشته اتحق يعتبل أب كلا يتميتوس كل تعسر شو ما أنت كاب تحقي أب تتقرنيا كاب حق زنبيلهم يعتبل تم زنبلو سبات جنب أولس كم أنت يوم زنبيلهم كاب تحقي كاب تأنكو حقي يوم زنبيلهم سلزينا نايبا حقي أب تأنكو حقي علنا دينا فولي بملعات كنفتش زلنا نصرت ديازيا
سازي قد خلايت ميتوس لكم 10 شمنت لا 25 لا معرف 3 شوعات شمنت لا أربعة دم أذانهم كاب حقي تبزلا أذانهم كاب تحقي كملسو إزبل كاب تحقي كاب تفلت حقي كاب تأنكو حقي ناب صوت كملسو كابزي كنا ملتي تعلمه وزته سالساي ملكعه ويدما مستا تمرت هواريات يلنا دحان كريانا سالساي ملكعه اتا امنت تباهيلا خا تغليص الله تامنت امنت زي كونسي تامنت ازين ون ابزن قستاسياتن يخم ترخبوان نامنت اسكي قداماي تيموثاوس حاده كلته سمعوا فقرات حجي قلصلكم هاي تامنت تبلكا the phase يا تبل حنت تقصي أبتا تقرينيا تصبو غيرم زقمطوا أب كلاي تيموثاوس 4 تقص 7 تذكروا ياكم باولس تايلو صبو قد لمنا تقاديله غياي ودي مسبلن تايلو امنت حليا متى امنتون حليا امنتي حليا دي زبل غلغلينا وخلنا باي اسامشي امنتي حليا انا نتا امنت حليا نتا امنت يزبل فلتي اتا امنت سي فلتي اتا امنت قبل كله باولس the sum total of the new testament christian way اتمول دمر نايتو من حدش كيدان سعبت غويتا زنبرو كابتا مهرو ابتا انكو مهرو تمسرتت نسعاتا امنت او وانجيلات اندحريكم غويتا يسوع كريستوس كزارب كله بزعبا زبزح غزي بزعبا تبعلاو امنت بزعبا subjective phase للزارب نقليهم غودلو امنت كبلهم كله نقليهم عبي امنزل ازي بزعبا تبعلاو امنتي أبرومي 14 ونا أمنت أملكيتو انتاي لله بأمنة برتعاتي لله بأمنة كا دغماتي لله إذا بزعباينا يزارب زله بزعبات بعلاو أمنة سكبون مسايا جغم كبرات حجي عبت بعلاو أمنة للي كله يخيليو إتا ودعاو أمنة إتا objective phase جنا أنكو يا أتانو كلهم قدسان توهبت أمنت تعدلت أمنت إلى الله يهدا إذا أمنت زيها عبتصريتي أنكو تمرت هواريات التمركوسات يعني زقر ماكم أبقى ما تيموثاوس 4 تغص حدا انت يا تبل أنببا بتدحري زمانات جن قاليهم أمنتهم كحيدهم يسي أمنتهم كحيدهم يا تبل زلابزي كومينا ننببا يكون راي وقت إنجليزي نابز NIV the spirit clearly says that in latter times some will abandon the phase يا تبل the phase كبلو قال يوم نتا أمنت كحد قوة يوم نتا أمنت يا تبل نتا أمنت تحدق إياه بتبع على أمنتهم سبات ولا ما درق حزة صدفوا ويجلس قبر خوانو يقولوا أيام تكريتيكال حتى جن أفتح أمنت على وجو يلون ترد إنه خطهلو تسفى يجبر يلص ده أمبار نزيهم يو أبقى دماي تيموثاوس معرف حدا 10 شمنتن 10 شعاتن قليهم سناي يحلنا دربيهم ناي أمنت مركب أبتي أنا عايز ندحران بيكما تا أمنت عاتبل تا أمنت تسيراتهم سمع اللهم فقرات تا أمنت كن حلوة إنا تسوعنا أفتا أمنت كن نبر إنا تسوعنا نتا أمنت ودا سفحتا كل نجارات خن فلت أبا خن عتق بقى خن نبر بقى خن مالالس بقى خن تصفى تزاي كوينو كونتيو نفاس يزغون تزفانا مسنا عند حركوين بتا أمنت كن أنا نعبت حنت تمرت هواريات مالي نحلف هذه أول بزحت قصات نجيركم دي تأمنت تبل تأمن زبل قدامي تيموثاوس حدا كلته أو بأمنة ودي أتبل أبتي أن أي فيكم رأيه in the phase يزبل my true son in the phase يلو باولس بتا أمنت تيموثاوس نباولس بمنتا يودو بأمنت no بتا أمنت بتا فلت أمنت ها زقرمي سو أمنتا يلا لكم
ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 1:2 ጥቅስ 14 አላትኩም ጥቅስ 18 ፍላይፍቲ እና አይበላትኩም ኣብ 3:9 አላትኩም 3:9 ቀልጥፊልካ ከተንባ ትኽኢልካ ኤርማሓዋይ 3:9 ናምነት 8:9 በሓንሳብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ او حራይ አንብባ ጽበው ዲያቆናቱን ከምኡ ነቲ ሚስጥር እምነት ኣብ ንጹህ ነቲ ሚስጥር እምነት ብዘላ ነታ ሚስጥር እምነት ያትብል ነታ ሚስጥር እምነት ኣብ ጥቅስ 13 ላ 4:1 ኢልና ያለን ኣብ ጥቅስ 6 ላ ኣብ 5:8 5:8 ምስድራ ፕራክቲካል ንዓና ትምልከት 5:8 ሓደ እኳ ነቶም ናቱ መናዳግና ንስድራ ቤቱ ዘይሓሊ እንተሎ እምነት ዝሓደ ካብቲ እምነት ዝሓደ ትብል ዘላ ነታ እምነት ዝሓደ ያትብል ዝገርመኩም ነታ እምነት ኣይ ዝገበረ ዝሓደ እታ እምነት ሲ መስፈርያ ነቶም ናቱ ዝሓልን ዘይሓልን ብምንታይ ይስፈር መስፈርያ ኣይትልወጥን ያ ማለት እዩ ኣብ ዘመን ጳውሎስ መስፈርያ ኣብ ዘመን ዚ ካንታያ መስፈርያ ብዛዕባ ባዕላዊ እምነት ኣይኮነን ዝዛረብ ዘሎ ብዛዕባታ ውድዓዊ እምነት ይዛረብ ዘሎ ማለት እዩ ግልጽ ድያ حراي كالي رابعي ملكع نايزيها اتا تأزاز تبايلا خاطا قليس على فقرات حواتي اتا تأزاز نزي اخم هري حسيبا نيرا لهم معالتي እግዚአብሔር ዕድል ክበናይ እታ ትእዛዝ ኮማንድመንቱ ኣብቲ NIV ዚስ ኮማንድ ይብላ ኣብቲ ናስብ ከም ዝበልኩም ዘ ኮማንድመንት ይብላ እታ ትእዛዝ ጳውሎስ ኣብዘን ሰለስተ መልእኽታት ብዛዕባ እቲ ትእዛዝ ዝብል ሰለስተ ተፈላለየ ስም ተጠቂሙሎ ኣብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 6:14 ከም ዝበልና እዚኣ አንብባ ኤርማሓወይ 6 አትሊስ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ያው بقول حوي سقي لخي قصل 10 مينيت قال خود مسترفني كم زي اريني 14 يا I love you Paul حوي my blood brother 14 بحد له قدامي تيميتيوس 13 بحد حراي كساع مغلاص غويتنا يسوع كريستوس نت تأزاز بزي رسحات منقبن كتحلوا اب قدمتن كله هياوان زغبر املاحنا اب قدمت اب بينطوس بيلاطوس يخم دور نت تأزاز انتايلو نت تأزاز تاخذ قبرو تحلوا ناب بخمي دغمليبا نت تأزاز كساع مغلاص غويتنا يسوع كريستوس رايو كساع مغلاص غويتنا يسوع كريستوس نت تأزاز بزي رسحاتن نت تأزاز بزي رسحاتن منقبن كتحلوا سمعوا فقرات اخوات نت تأزاز كبل كلو نتا انكو تمرتها هواريات نتا حق زبلنا يا نتا بامنت تفصم محدار املاخ زبلنا يا نتا امنت زبلنا يا ابزي كان تاي يصوح له نتا تأزاز ابزيون انستاي صوتا يزطقم نتا تأزاز ياختكم زلوا نتا تأزاز الدوريشن سي كسع غويتا يسكرسس مصيلو إذا هواريا بمنفس رئيو እቲ ዘመን ክፉእ ከም ዝኸውን ነታ ትእዛዝ ብዝተፈላለየ ቴዎሎጂካል ቅርጽ ከም ዝብዋ ሰባት ብነናይ ገዛእሶም ትንተና ገሊኦም እንዳወስኹ ገሊኦም ካብ አንዳጉደሉ እንታይ ከም ዝገብርዋ ከም ዝብሕጉግዋ ካብቲ ስታንዳራ ከም ዘውርድዋ ስለ ዝረአየ ነቲ ትእዛዝ ብዘይ መንቅብን ብዘይ ርስሓትን ክትሕልዎ ክሳዕ ማእስ ክሳዕ ምጽኣት ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ተማሕጺኖ ዓበይቲ ምሕጽንታ ኣብኡ ጠቂስሉ ናይ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ بمنغستو ممصا نايبو وزته نتا تأزاز كاون لعل خير يكلني انوي بزعبات تأزاز زبل بتعود خطري وند حد عليكم ازيا انتهى زبل ناي غريك قال ايو زطقم سلاذ اب قدامي تيموثاوس 6:14 اب تيتوس 1:14 لا اب قدامي تيموثاوس 1:1 اب تيتوس 1:3 كمون اب كلتا 15 خا ابيتاغ زبل تبل ناي غريك قال يطقم አንስታይ አዚአው እንደገና በቀዳማይ ጢሞቴዎስ 1:5 እንደገና በቀዳማይ ጢሞቴዎስ 10:8 ኸ ፓራን ገሊያ እትብል አንስታይ ጾታ ያዚአው ይጥቀም ማለት መበራባይ ብግሲ ያዚያ ተቀሚጣ ዘላ ፓራንገሎ ትብል ኣብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 1:3 ትእዛዝ ዝብል ኣብ 4:11 ኣብ 5:7 ክልተ ግዜ ከምኡን ኣብ ምዕራፍ 6:13 17 تتقيس نرخبه كالي حمشاي ملكع اتا تعيتي تمرتي the sound teaching تبل بزيكا
إذا هواريا كندي جزء بزي أبزن سلسلة ملقطات تقيسوا مسلكم شمان تجزء نتنت قصات قدم كنقرأكم إيه تاتعيت تمرتنا حزة تاتعيت تمرت حجي مستعود نرأيه سلمت إذا هواريا تاتعيت تمرتي مستمرت تأساسيرو نما يجمع جزء إذا فريزي إذا قالزي إذا حرق زي تتقم بأولسي هجيانو زبل نايجري قالي قويتايس كريستوس نفوسي أكلاو فوس عمل كيتو تتقيم الله يوحنس هوارياون أبتن ملقطاتو بخلو نجار كتعي إيلو تتقيم الله إذا هواريا جن مسمتاي تتقيم الله مستمرتي تاتعيتي تمرتي سكولو تاتعيتي تمرتي تعيتي أمنت كتلوكا تجبر تعي هيوت مسحواتك مسحاتك تعي زخانة زمدنا خلوكا لعلو خلو دما مس أملاخ تعي زخانة هيوت كلوكا تجبر تاتعيتي تمرتي أخوم وتجبرنا اتحمم تمرتي يحممنا أي أبزي ولا مسحوكا مسحفتك خلا خاسي كمزي الكاتري أبتي تقول كتحلف ويحلف انت يحمي مكال تاتعيتي تمرتي أي تحممني اتخالي مروق انت يقبري يحممني تاسوا إذا هواريا تاتعيتي تمرتي مبارك قدما يتميتوس حدا 10 تلاتنا أب شدشته 3 تلاتنا أب كلا يتميتوس حدا 10 3 تلا أب 4 3 تلا أب تيتوس حدا تشعته خمون قطر 10 3 كم تقصخلت معرف كلتا تقص حدا تقصخلتنا الله حجي حنتي حسب تزاريبه بزي أخود إن لهم معلتي شو من تزخون الله ونعم كن كده ما ينخلنا جناب زيا حنت نجار كزاربه نتات عيت تمرتسي كم يجرنا نفلتا نزل بالفلا كم يجرنا نفلتا حريت عيتي أو أنا زأمن تمرتي تعيو أنا تاتعيت تمرتي زأمن جلس رزبلنا متان كيكوننا براكتيكالي إذا هواريا أبزم الأختات زي أبكالي من الأختات زي تزاربو أبزن 3 من الأختات زي أتن 10 جزء 10 times أتوقيرو تزاربو له حساب الله نسدما أملخو زبلي قدام يتميتوس 6 3 ما أن ببل إرمحاوي قدم كاباخن بقسينا جن دحريت كن ملسينا بيت تقيسان كم زلوا حجب زي قريت أخذ قبرو لا يخون بمحارنيا كان ببيع حراي أم حارنيا خا قرب دحن أنا بقول حاوي كوا مسبكة لما ميدنا هنا صار الله السودان كزير السعوة قدام يتميتوس معرف 3 أنا يحدثه قا قدام أنببا 6 3 لان هو 6 3 حراي حدو كقال مهرو انت مهره بتطعي قال غويتانا يسوع كريستوس بتاملخو زلو مهرو انت زي تتحزه رايو بتاملخو زلو مهرو انت زي غبره انت زي تتحزه املخو زلو مهرو قبل كلوسي تاي مالتي اذا حواريا املخو زلو مهرو تاي مالتي املخو زلو مهرو بمحرنيا ما خن بقولكم يا ذات اسزيا سلمتا بمحرنيا خن بقولكم دلي مسلكم فلاي اتي حدش مدبنيا ترجم زبل او ازيا زفتخوا ترجم هيبه مالو اب كل خا كونسيستنتلي مالتي كم زبلكم ابتناي غري قال اذا قال زيا 15 غزي تتقيسالا تا مجمرتا تتقيسات لا زلا اب غبر حواريات 3 10 تخلتيا سلامنتاي نز سبعي زي بصدقنا ويكا بحيلنا خمس حوانايا نابانا تطمتلكم زبلوا مالتي تاب صدقنا تبل ابتي خالق ترجمات هولينس وي بقدسنا تبل زي بيتروس تزاريوا بيتروس جن امل اختاتو مالتي امل اختو بكال اي مل اختو 4 غزي اب قداماي اب كالاي بيتروس حاده تقص 3 تقص 6 تقص 7 معراف 3 10 حدا فرهات እግዚአብሔር ይልዋሉ አይምን አብዝ ትግርኛ ኾም ኢሎም አለው አብቲ እንግሊዝኛ ጋድሊነስ ያትብል ሕጂ አብዝናይ ጳውሎስ መልእኽታተን 10 ጊዜ ግን አምልኾ የሚሎም ማቶም ተርጎምቲ ናይ ትግርኛ አብዝ ሐድሽ መደበኛ ትርጉም ናይ አምሓርኛ ግን እንታይ ኢሎም ተርጊሞማ መስለኩም ሐቀኛ መንፈሳውነት ኢሎም ተርጊሞማ ራእዩ ሕጂ እታጥዒት ትምህርትሲ አምልኾ ዘለዋ እያ ወይ ድማ ሐቀኛ መንፈሳውነት ዘለዋ እያ
በመሐሪኛ እነዚህን ነገሮች አስተምር ምከር ምስበለታት ናይታ ጥቅስ ክልተ መወዳእታ ሽዑ ጥቅስ 3 ማንም የሐሰት ትምህርት ቢያስተምር ይብል ከጌታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ጤናማ ቃልና እውነተኛ መንፈሳውነትን ከሚያጎለብት ትምህርት ይብል እስከ መሳይበሉ እውነተኛ መንፈሳውነትን ከሚያጎለብት ትምህርት እውነተኛ መንፈሳውነትን ከሚያጎለብት ትምህርት ናይ ሐቂ መንፈሳውነት ካብዞ ጎልብት ካብዘ በርትዕ ትምህርቲ ታጥዒት ትምህርቲ ዘዕቢ ታናይ ሐቂ ትምህርቲ ስንታያ ታጥዒት ትምህርቲ እንታያ አምልኾ ዘለዋ ትምህርቲ ስለዝኾነት አምልኾ ማለት ድማ ናይ ሐቂ መንፈሳውነት ማለት ሕጂ ናይ ሐቂ መንፈሳውነት ትብል ካብ ምዕራፍ 2 አት ጅምር ኣብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 2 እንግዲህ ከሁሉ አስቀድሞ ልመናና ጸሎት ምልጃና ምስጋና ለሰዎች ሁሉ ለነገስታትና ለባለስልጣናት ሁሉ እንዲደረግ አሳስባለሁ ይኸውም በእውነተኛ መንፈሳዊ ህይወትና በቅድስና ሁሉ በሰላምና በጸጥታ እንድንኖር ነው ይብል በመንታይ ይብል ይኸውም በእውነተኛ መንፈሳዊ ህይወትና ሐቀኛ ዝኾነ መንፈሳዊ ህይወት ታጥዒት ትምህርቲ ታትምህርት ሐዋርያ ሐቀኛ ዝኾነ መንፈሳዊ ህይወት ከህልወና ትጸቅጥ እያ ኣብ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 3:16 አላ የእውነተኛ መንፈሳዊ ህይወት ሚስጥር ያለ ጥርጥር ታላቅ ነው ናይቲ ሐቀኛ መንፈሳዊ ህይወት ሚስጥር በዘይ ጠራጥር መገድ ዓብይ እዩ great is the mystery of godliness God manifested in the flesh ዝብል great is the mystery of godliness እቲ ሚስጥር አምልኾ እንታይ እዩ ዓብይ እቲ ሚስጥር አምልኾ ክብል ከሎሲ እውነተኛ መንፈሳዊ ህይወት ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ብስጋ ተገልጸ አምላኽ ብስጋ በዝድኹም ስጋ ግናኸ አምላኽ እዩ ብስጋ ተገልጹ መንቅብ አይተረኽቦን አይከሰስዎን ካባኻትኩም ዝኸሰኒ መን እዩ ኢሉ ካባኻትኩም ዝረትዓኒ መን እዩ ኢሉ በመለኮትነቱ ስለዝነበረ አይኮነን God manifested in the flesh ኣብ ኩሉ እዋን ፍጹም መለኮትን ፍጹም ሰብን ይኾይኑ ወይ ድማ ኣብቲ ፍጹም መለኮትነቱ ተዘላዓለማዊ ቃል እቲ ሎጎስ ተዘላዓለማዊ ወደ አምላኽ ኣብቲ ፍጹም መለኮትነቱ ፍጹም ሰብነት ወሲኹሲ ዝበዝሕ ግዜ ክንሪኦ ከለና ብስጋ ተፈቲንና እምነት ማቴዎስ 4 ብስጋ ኢድማ ንሰይጣን ታይ ገይሮ ማለት ከም ሰብ ማለት ከም ፍጹም ሰብ ተፈቲኑ ከም ፍጹም ሰብ ኮይኑ ድማ ጽሑፍ እንዳበለን ሰይጣን ታይ ገይሮ ስዒሮ ከም ፍጹም ሰብ ኮይኑ ካባኻትኩም በኃጢአት ዝኸሰኒ መን እዩ ናይ ሐቂ መንፈሳውነት ዝነበረ ናይ መጀመርታ ፈላሚ the pattern son እቲ መርዓያ ወዲ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ እዩ ንሱ እቲ መስፈር ናይቲ ናይ ሐቂ መንፈሳውነት እዩ እምበኣር ብዛዕባ እዚ ሐዋርያ ኣብዚ ይዛረብ ዘሎ ታትምህርት ሐዋርያት ኣብዚ ኣተተኩር ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 4:7 እግዚአብሔርን ከማያከብር ርባና ቢስ አፈ ታሪክና ከአሮጊቶች ተረት ራቅ ይልቁንም ለእውነተኛ መንፈሳዊ ህይወት ራስን አሰልጥን ለእውነተኛ መንፈሳዊ ህይወት ነተሐቀኛ መንፈሳዊ ህይወት ሲር እስኻንታ ይግበር አሰልጥን ተሰልጥን ይኻ ለካ ነተሐቀኛ መንፈሳዊ ህይወት ርእስኻታይ ትገብር ይኻ ተሰልጥን ይኻ ትሬን ትገብር ይኻ ተወዲእ ድሕኔ ናይዝ ደሓንካ ምልክት ካሲ ነቲ ናይ ሐቅ መንፈሳዊ ህይወት ምስልጣን እዩ ምኽንያቱም መወዳእታ ንምስል ወዱ ብምምሳል ኢና ግራጁዌትድ ንኸውን አሜን እትወድሲ ኣብ ማእኸል ኣሕዋቱ በኹሪ መታን ክኸውን ብግዲ ናብ ምስሉ እንታይ ክንገብር ኢና ክልውጥ ኢና እዚ እቲ ቪዥናትና يأخلنا خابز لنا ينتس እግዚአብሔር ይባርኩም ስለተዕግስቱኩም ናይ ባሕቅ እግዚአብሔር ይባርኩም
هاللويا هاللويا نمسكنك قويتا كبرنا بك قويتا بقول حوي نعم صامون سخات صليلنا يسوس نشتي صليلنا بتقل እግዚአብሔር መስገን ባርክ حبيرنا نصلي እግዚአብሔር ቃሉ ሊእኽልና له መጽሐፍ ቅዱስ እትቃል ምስተም ሰማዕቱ በእምነት ስለዚህ ሓበረ አይጠቀመ ምን ይዝብል ሞ ንሕና ግና ለማዓንቲ እዚ ቃል እዚ ምስ ርእስና በእምነት ክንሕብሮም ክጠቅመና እዩ ከደውና ልዕልና እስከ እግዚአብሔር ንወድኻን ኢየሱስ ክርስቶስ ክመስል ነዚ ኻፀውዕካን እሞ نتحققنا تمرتي نتوعي تمرتي نتا انكو امنت كحلوة نتحققنا تمرتي كصعبة رداء الناس كنبلو قويتها رداء الناس كنبلو جو رداء الناس كنبلو أبزن مسألة مخنات نزيخ نسحلهم انتي رأسنا خنوفي رأسنا خنا سلطن منتي رأسنا ترين كنقبر قال أملاح بالسمعنا يا متن نودون يسوع كريستوس كنمثل هاللويا نباخنا مسألنا እግዚአብሔር